نزلنا على الشارع لنسأل الناس أسئلة ما بتنطرح كتير، أسئلة بتمس الحقيقة يلي الكل بيهرب منها. خليكم معنا واسمعوا كلام أهالي بيروت بلا تجميل وبلا كذب. الزعيم هو الكل، ما له قيمة الدولة قدام الزعيم بهيك أيام. الزعيم قوي بطريقته والدولة قوية بطريقتها. أكيد الزعيم، ما بدها سؤال. الزعيم. الدولة بس بدها هي القوية. من فضل الله بهالبلد عندنا هيك سياسيين فاسدين لعلمونا الفساد، الشعب فاسد. بدنا ما يضل عندنا لا نائب ولا وزير. نحن معتزين سياسيين، لا الاشياء الداخلية والاشياء الخارجية. أكيد بتتحسن، ماني خربين البلد. يعني بنتمنى يصير في طور انه قيام بلد. أكيد مزرعة هلا. طول عمره مزارع. مزرعة بكل امتياز بيربحوا. مش صار، ما هو بالأساس مزرعة.